السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم شوية ديال الدجاج بالفريت، نتمنى يعجبكم. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. ما تنسوش اشتراك في القناة، ما تنسوش المشاهدة، وجزاكم الله الف خير. شكرا للبنات على الدعم ديالكم، شكرا بزاف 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 على الدعم ديالكم، على الوقفة ديالكم، ما ننساهاش لكم، شكرا لكم بزاف. ما ننساش نشكر المجموعة ديالي، مجموعة الصدق والتعاون، شكرا للمشرفات، شكرا للاعضاء ديال المجموعة، جزاكم الله الف خير. شكرا لخويا اتوميكس على الدعم ديالك المستمر، جزاك الله الف خير. واللي بغات تنضم للمجموعة ديالنا تفضل، 100,000 مرحبا بها. ما تنساش تخلي تعليق في الفيديو، ان شاء الله المشرفات يتواصلوا معها. هنا كنجيب الدجاج ديالي، راه سبق ليا وغسلته، نقيته مزيان وغسلته، كنرقد في الحامض والملح، غسلته مزيان، كنديرها في هاد الكسكاس هذا باش يتصفى. دابا غادي نشرمل هاد الدجاج هذا. هنايا شرملت الدجاج ديالي، دابا غادي نديرو في هاد الكوكوط هادي. بسم الله. هنايا درت توابل، درت الخرقوم، درت شوية ديال الزعفران شعره، درت الثومه، قزبر ومعدنوس، درت هذا والله ما عرفت شنو نسيت، ما عرفت، درت سكينجبير، شوية الملح يعني على حسب الذوق، شوية ديال الحامض مصير. وغادي نقلي هاد الدجاج هذا، عاد غادي نزيد عليه واحد جوج بصلات حتى ثلاثة محكوكين، وغادي نطيب الدجاج ديالي. هذا هو الدجاج ديالي، ها هو كيتقلى. نحاول نقلبو. هذه هي البصله راني حكيتها، غادي نديرها من بعد ماشي دابا. قرب الدجاج يطيب، غادي نحيدو باش ندخلو الفران، وغادي نضيف هاد البصله هذه ديالنا. بعد ما دخلته الفران شوية، دهنته بشوية الزبدة ودخلته الفران، انا خرجته ودرت شوية ديال الفريت مع شوية ديال الزيتون. نتمنى يعجبكم، وشكرا لكم على الدعم ديالكم مرة اخرى. كان هذا هو الفيديو ديالنا، ان شاء الله يعجبكم. شكرا لكم مرة اخرى، قبلوا على الفيديو، قبلوا على التصوير. كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتمنى يعجبكم. شكرا مرة اخرى للبنات اللي دعموني، اللي وقفوا معايا، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، يعني قد ما شكرتكم قليل في حقكم، جزاكم الله الف خير. شكرا لمجموعتي، مجموعة الصدق والتعاون، شكرا اختي لمياء بزاف، شكرا للمشرفات كل وحده بالاسم ديالها، اختي ام عبد الله، اختي مريم، الاخت عزه، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، جزاكم الله الف خير. اخي اتوميكس، يعني قد ما شكرتكم الشكر قليل في حقكم، شكرا لكم بزاف الاعضاء المجموعة الرائعين، جزاكم الله الف خير، وشكرا لكم مرة اخرى. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وقبلوا على الفيديو. انا راه باقا تالفه والله العظيم، يعني باقا تالفه، ما عارفه لا منين نبدا ولا منين، يعني باقا تالفه وخلاص. كنشكركم مرة اخرى وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الله يحفظكم.